أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعمال عاشوراء. The first amal on this day is to offer 4 rakat namaz, mustahab namaz, and it should be offered into 2 rakat namaz, just like namaz fajr, namaz subh. And in the first namaz, recite Suratul Hamd and Surah Kafirun in the first rakat, and in the second rakat recite Suratul Hamd and Surah Qul Huwallah. And in the second namaz, in the first rakat, recite Suratul Ahzab, Surah number 33, after Suratul Hamd, and in the second rakat recite Suratul Munafiqun after Suratul Hamd. And those who cannot recite these long surahs, Suratul Ahzab and Suratul Munafiqun, they can recite this namaz just like namaz subh, and inshallah they will receive the thawab from Allah subhanahu wa ta'ala. The niyat is I am offering 2 rakat namaz Roze Ashur qurbatan ilallah, and this is to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala. So this was the first amal. Now the second amal, which is the highly recommended amal, and it is to recite Ziyarat Ashura. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك
فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأوا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. Now recite this 100 times. इसको 100 मरतबा पढ़ना है. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد
وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. 100 times recite this salawat on Imam Hussein alayhi salam and his ashab. इस सलाम और सलवात को इमाम के असहाब के ऊपर और इमाम के ऊपर 100 मरतबा पढ़ना है। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह व अलल अरवाह अल्लती हल्लत बिफनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाहि अबदम मा बकीतु व बकियल लैलु वन नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। Now recite the following dua, and it has to be recited 100 times as well. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. Now go to sajda, sajde में जाएं और इस दुआ को पढ़ें. Recite the following dua in sajda. I'd recite it slowly so that you can follow it. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل Muhammad. Duas that we have recited and salam that we have recited in Ziyarat Ashura. If someone cannot recite it 100 times, they can recite it 10 times or even 1 time, but reciting it 100 times is highly recommended. Now offer 2 rakat namaz, and that is the namaz of Ziyarat Ashura, to Hadiya to Imam Hussein alayhi salam. 2 रकत नमाज ज़ियारत आशूरा अदा करें इस ज़ियारत की तिलावत के बाद. दुआए अलक़मा to be recited after ज़ियारत आशूरा. It's also called दुआए सफ़वान. दुआए अलक़मा ज़ियारत आशूरा के बाद पढ़ना चाहिए. इसको दुआए सफ़वान भी कहते हैं. प्लीज़ फेस द क़िबला. क़िबले का क़िबला रुख हो जाए. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या मुजीब दावतिल मुज़्तर्रीन
يا كاشف كرب المكروبين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، ويا من هو أقرب إلي من حبل الوريد، ويا من يحول بين المرء وقلبه، ويا من هو بالمنظر الأعلى وبالأفق المبين، ويا من هو الرحمن الرحيم على العرش استوى، ويا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويا من لا يخفى عليه خافية، يا من لا تشتبه عليه الأصوات، ويا من لا تغلطه الحاجات، ويا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا مدرك كل فوت، ويا جامع كل شمل، ويا بارئ النفوس بعد الموت، يا من هو كل يوم في شأن، يا قاضي الحاجات، يا منفس الكربات، يا معطي السؤلات، يا ولي الرغبات، يا كافي المهمات، يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء في السماوات والأرض. أسألك بحق محمد خاتم النبيين وعلي أمير المؤمنين، وبحق فاطمة بنت نبيك، وبحق الحسن والحسين، فإني بهم أتوجه إليك في مقامي هذا، وبهم أتوسل وبهم أتشفع إليك، وبحقهم أسألك واقسم واعزم عليك، وبالشأن الذي لهم عندك، وبالقدر الذي لهم عندك، وبالذي فضلتهم على العالمين، وباسمك الذي جعلته عندهم، وبه خصصتهم دون العالمين، وبه أبنتهم وأبنت فضلهم من فضل العالمين، حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي، وتكفيني المهم من أموري، وتقضي عني ديني، وتجيرني من الفقر، وتجيرني من الفاقة، وتغنيني عن المسألة إلى المخلوقين، وتكفيني هم من أخاف همه، وعسر من أخاف عسره، وحزونة من أخاف حزونته، وشر من أخاف شره، ومكر من أخاف مكره، وبغي من أخاف بغيه، وجور من أخاف جوره، وسلطان من أخاف سلطانه، وكيد من أخاف كيده، ومقدرة من أخاف مقدرته علي، وترد عني كيد الكيده، ومكر المكره. اللهم من أرادني فأرده، ومن كادني فكده، واصرف عني كيده ومكره وبأسه وأمانيه، وامنعه عني كيف شئت وأن لا شئت. اللهم اشغله عني بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تعزه، وبمسكنة لا تجبرها. اللهم اضرب بالذل نصب عينيه، وادخل عليه الفقر في منزله، والعلة والسقم في بدنه، حتى تشغله عني بشغل شاغل لا فراغ له، وانسه ذكري كما أنسيته ذكرك، وخذ عني بسمعه وبصره ولسانه ويده ورجله وقلبه،
وجميع جوارحه، وادخل عليه في جميع ذلك السقم، ولا تشفه حتى تجعل ذلك له شغلا شاغلا به عني وعن ذكري، واكفني يا كافي ما لا يكفي سواك، فإنك الكافي لا كافي سواك، ومفرج لا مفرج سواك، ومغيث لا مغيث سواك، وجار لا جار سواك، خاب من كاد جاره سواك، ومغيثه سواك، ومفزعه إلى سواك، ومهربه إلى سواك، وملجأه إلى غيرك، ومنجاه من مخلوق غيرك، فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجئي ومنجايا، فبك أستفتح وبك أستنجح، وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفع، فأسألك يا الله يا الله يا الله، فلك الحمد ولك الشكر، وإليك المشتكى وأنت المستعان، فأسألك يا الله يا الله يا الله بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي في مقامي هذا، كما كشفت عن نبيك همه وغمه وكربه، وكفيته هول عدوه، فاكشف عني كما كشفت عنه، وفرج عني كما فرجت عنه، واكفني كما كفيته، واصرف عني هول ما أخاف هولا، ومؤونة ما أخاف مؤونة، وهم ما أخاف هما، بلا مؤونة على نفسي من ذلك، واصرفني بقضاء حوائجي وكفاية ما أهمني همه من أمر آخرتي ودنياي. इराक की तरफ अगर हो सके तो अपने जहद को तब्दील करें। या अमीर वल मुमिनीन व या अबा अब्दुल्लाह अलैकुम मिन्नी सलामुल्लाहि अबदा मा बक़ीत व बक़ियल लैल वन नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी ज़ियारतिकुमा वला फ़र्रक़ल्लाहु बैनी व बैनकुमा अल्लाहुम्मा अह्यिनी हयात मुहम्मदिन व ज़ुर्रियतिही व अमितनी ममातहुम व तवफ़्फ़नी अला मिल्लतिहिम वहशुरनी फ़ी ज़ुमरतिहिम वला तुफ़र्रिक़ बैनी व बैनहुम طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله أتيتكما زائرا ومتوسلا إلى الله ربي وربكما ومتوجها إليه بكما ومستشفعا بكما إلى الله تعالى في حاجتي هذه فاشفعا لي فإن لكما عند الله المقام المحمود والجاه الوجيه والمنزل الرفيع والوسيلة إني أنقلب عنكما منتظرا لتنجز الحاجة وقضائها ونجاحها من الله بشفاعتكما لي إلى الله في ذلك فلا أخيب ولا يكون منقلبي منقلبا خائبا خاسرا
بل يكون منقلبي منقلبا راجحا مفلحا منجحا مستجابا بقضاء جميع حوائجي وتشفع لي إلى الله. انقلبت على ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. مفوضا أمري إلى الله ملجئا ظهري إلى الله متوكلا على الله وأقول حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس لي وراء الله ووراءكم يا سادتي منتهى. ما شاء ربي كان وما لكم يشاء وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أستودعكم الله ولا جعله الله آخر العهد مني إليكما. انصرفت يا سيدي يا أمير المؤمنين ومولاي وأنت يا أبا عبد الله يا سيدي وسلامي عليكما متصل ما اتصل الليل والنهار واصل ذلك إليكما غير محجوب عنكما سلامي إن شاء الله. وأسأله بحقكما أن يشاء ذلك ويفعل فإنه حميد مجيد. انقلبت يا سيدي عنكما انقلبت يا سيدي عنكما تائبا حامدا لله شاكرا راجيا للإجابة غير آيس ولا قانط آئبا عائدا راجعا إلى زيارتكما غير راغب عنكما ولا عن زيارتكما بل راجع عائد إن شاء الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا سادتي رغبت إليكما وإلى زيارتكما بعد أن زهد فيكما وفي زيارتكما أهل الدنيا فلا خيبني الله مما رجوت وما أملت في زيارتكما إنه قريب مجيب. اللهم صل على محمد وآل محمد. Recite the following dua. اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه. Recite this dua 100 times. اللهم صل على محمد وآل محمد. Now move forward and backward 7 times while saying the following. अब 7 मरतबा आगे बढ़ें और 7 मरतबा पीछे आएं और ये पढ़ते रहें. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदन बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदन बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदन बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदन बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदन बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना
وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره اللهم صل على محمد وآل محمد. बैठ जाएं, प्लीज़ बी सीटेड. और ये भी दुआएं पढ़ी जा सकती हैं. اللهم عذب الفجرة الذين شاقوا رسولك وحاربوا أولياءك وعبدوا غيرك واستحلوا محارمك والعن القادة والأتباع ومن كان منهم فخب وأوضع معهم أو رضي بفعلهم لعنا كثيرا. اللهم وعجل فرج آل محمد واجعل صلواتك عليه وعليهم واستنقذهم من أيدي المنافقين المضلين والكفرة الجاحدين وافتح لهم فتحا يسيرا وأتح لهم روحا وفرجا قريبا واجعل لهم من لدنك على عدوك وعدوهم سلطانا نصيرا. اللهم إن كثيرا من الأمة ناصبت المستحفظين من الأئمة وكفرت بالكلمة وعكفت على القادة الظلمة وهجرت الكتاب والسنة وعدلت عن الحبلين اللذين أمرت بطاعتهما والتمسك بهما فأماتت الحق وحادت عن القصد ومالأت الأحزاب وحرفت الكتاب وكفرت بالحق لما جاءها وتمسكت بالباطل لما اعترضها وضيعت حقك وأضلت خلقك وقتلت أولاد نبيك وخيرة عبادك وحملة علمك وورثة حكمتك ووحيك. اللهم فزلزل أقدام أعدائك وأعداء رسولك وأهل بيت رسولك. اللهم وأخرب ديارهم وافلل سلاحهم وخالف بين كلمتهم وفت في أعضادهم وأوهن كيدهم واضربهم بسيفك القاطع وارمهم بحجرك الدامغ وطمهم بالبلاء طما وقمهم بالعذاب قما وعذبهم عذابا نكرا وخذهم بالسنين والمثلات التي أهلكت بها أعداءك إنك ذو نقمة من المجرمين. اللهم إن سنتك ضائعة وأحكامك معطلة وعترة نبيك في الأرض هائمة. اللهم فأعن الحق وأهله وأقمع الباطل وأهله ومن علينا بالنجاة واهدنا إلى الإيمان وعجل فرجنا وانظمه بفرج أوليائك واجعلهم لنا ودا واجعلنا لهم وفدا. اللهم وأهلك من جعل يوم قتل ابن نبيك وخيرتك عيدا واستهل به فرجا ومرحا وخذ آخرهم كما أخذت أولهم وضاعف. اللهم العذاب والتنكيل على ظالمي أهل بيت نبيك وأهلك أشياعهم وقادتهم وأبرحماتهم وجماعتهم. اللهم وضاعف صلواتك ورحمتك وبركاتك على عترة نبيك العترة الضاعية الخائفة المستظلة
بقية من الشجرة الطيبة الزاكية المباركة وأعلي اللهم كلمتهم وأفلج حجتهم واكشف البلاء واللاواء وحنادس الأباطيل والعمى عنهم وثبت قلوب شيعتهم وحزبك على طاعتهم وولايتهم ونصرتهم وموالاتهم وأعنهم وامنحهم الصبر على الأذى فيك واجعلهم أياما مشهودة وأوقاتا محمودة مسعودة توشك فيها فرجهم وتوجب فيها تمكينهم ونصرهم كما ضمنت لأوليائك في كتابك المنزل فإنك قلت وقولك الحق وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا اللهم فاكشف عمتهم ومن لا يملك كشف الضر إلا هو يا واحد يا أحد يا حي يا قيوم وأنا يا إلهي عبدك الخائف منك والراجع إليك السائل لك المقبل عليك اللاجئ إلى فنائك العالم فإنه لا ملجأ منك إلا إليك اللهم فتقبل دعائي واسمع يا إلهي علانيتي ونجواي واجعلني ممن رضيت عمله وقبلت نسكه ونجيته برحمتك إنك أنت العزيز الكريم اللهم وصل أولا وآخرا على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد بأكمل وأفضل ما صليت وباركت وترحمت على أنبيائك ورسلك وملائكتك وحملة عرشك بلا إله إلا أنت اللهم لا تفرق بيني وبين محمد وآل محمد صلواتك عليه وعليهم واجعلني يا مولاي من شيعة محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وذريتهم الطاهرة الملتجبة وهب لي التمسك بحبلهم والرضا بسبيلهم والأخذ بطريقتهم إنك جواد كريم. Sajde mein jaye. Now go into sajda and keep each side of your face, cheek on the earth, one after the other, and say, Ya man yahkumu ma yasha wa yaf'alu ma yurid anta hakamta falakal hamdu mahmudan mashkura فعجل يا مولاي فرجهم وفرجنا بهم فإنك ضمنت إعزازهم بعد الذلة وتكثيرهم بعد القلة وإظهارهم بعد الخمول يا أصدق الصادقين ويا أرحم الراحمين فأسألك يا إلهي وسيدي متضرعا إليك بجودك وكرمك بسط أملي والتجاوز عني وقبول قليل عملي وكثيره والزيادة في أيامي وتبليغ ذلك المشهد.
वअन तजअलनी मिम्मन युदआ फयुजीबु इला ताअतिहिम व मुवालातिहिम व नस्रिहिम व तुरियनी ज़ालिका क़रीबन सरीआ फी आफियतिन इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। अपने सर को उठाएं, रेज योर हेड, और आसमान की तरफ देखें, एंड लुक एट द स्काई, टुवर्ड्स द स्काई, एंड से, और इसको पढ़ें, अऊज़ु बिका मन अकूनु मिनल्लज़ीना ला अऊज़ु बिका मिन अन अकूना मिनल्लज़ीना ला यरजूना अय्यामका फ़अइज़नी या इलाही बिरहमतिका मिन ज़ालिक। यू मे आस्क फॉर योर हाजत, अपनी हाजतों को आप तलब करना चाहें तो कर सकते हैं, दूसरे मोमिनीन को फरामोश न करें। इमाम ज़मान इस्लाम के ज़ुहूर की ताजील के लिए भी ज़रूर दुआएं फरमाएं। और आखिर में अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। तमाम मोमिनीन और मोमिनात के लिए एक सूरह फातिहा की दरख्वास्त है। अल फातिहा।